السلام عليكم ومرحبا بكم. واش راكم البنات؟ واش راكم اخواتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة يا رب، وتلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتي مطبخ وروتينات جهينة. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، واهلكم ومالكم كامل بخير. زيدكم اليوم فيديو جديدة، روتين جديد، وان شاء الله يعجبكم. و bien sûr قبل ما نبداو la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، ما ننساوش الصلاة والسلام على النبي العدنان، نبينا وشفيعنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. خلوا لي j'aime، خلوا لي اشتراك في القناة اذا حبيتوا bien sûr. وهيا نبداو حبيباتي في الفيديو تاعنا تاع اليوم. واليوم لبيت لكم طلبكم وراح نبداو في سلسلة جهاز العروسة. اليوم راح ن partager معكم فيديو شوية متنوع. البارح كنت خرجت على جالكم، ضربت بكم دويره لهنايا في المديه. normalement رانا كيما بازار حمزة، ما دخلناش البازار حمزة، لا، كملنا شوية في هذيك الطلعة كيما وين ال CEM تاع هواري هواري. وقبل ما نروحوا ونوريكم الجهاز ونوريكم التصديره وحوايج تاع الفراش وكامل، لهنايا كنت كملت قرايتي جوية 11:30 هكذاك، اما لا فوت باش نفطر. ولهنايا كنت رحت لهذا المحل جاي en face la fac تاع عين الذهب. كما راكم تشوفوا الماكلة عنده مليحة بنينه، يعني ما راهش publicité البنات، المحلات كامل راهم معروفين ولاو الان، ما يسحق حتى واحد ديري له publicité. شوفوا لهنايا انا كنت جبت هاد les gratins تاع poulet و viande، يعني gratin mixte. هذه normalement خلصتها 45 voilà. وكنت ديت معها وحده canette تاع شويبس، وهذا ما كان، هذا واش كان الفطور تاعي لهنايا. الكراتان كيما راكم تشوفوا راهي بنينه ومعسله ومفرمجه كيما يحب الخاطر. وشنو la quantité ما عجبتنيش parce que صغيرة بزاف على المعتاد. l'assiette normalement تجي معمره اكثر، ولا هاد الغامكه normalement تجي شوية كبيرة. وكنت ديت معاها ثان هذا الزيتون وهذا الفلفل والفلافل وفلفل مرقد كيما راكم تشوفوا. وهذا واش كان الفطور تاعي، كيما نقولوا عمرت الكريشه. وراني رايحة ن partager معكم المحلات تاع الجهاز. وقبل ما نشوفوهم ثاني سمحوا لي البنات، حبيت ن partager معكم ال packaging الجديد تاعي تاع المسمينه. كنت بدلت l'emballage وثان جبت واحد السلعة هايلة يا البنات، راح ن partager معكم في الفيديوهات الجايين، ودرت لكم des produits جدد. المهم لهنايا شوفوا هاي لكم المسمينه اللي دايما ن partager ها معاكم، وانا نخدمها البنات، العرايس، المتزوجات، النساء، البنات الصغار اللي حابة تسمن وتكبر المناطق الانثوية تاعها، تتواصل معايا في الانستغرام، هاوليكم الاسم تاعو ونفهمكم اكثر على هذ المسمينه. شوفوا لي هذ العلبة، يعني ال complet راهي ب200,000. لهنا كانت بقات لي غير شوية حطيتها في boîte واحدة اخرى. المهم السعر تاعها 200، بزاف مليحة. اللي تحبوا les détails تواصلوا معايا في الانستغرام ولا الفيسبوك في ريال مالك 17 وراح نفهمكم اكثر. ولهنايا كيما شفتوا بدينا مع بعضنا في السلسلة تاع الجهاز وفي الفيديو تاع الجهاز. شوفوا حبيباتي هاوليكم هذا ال couvre-lit كيما تاعي اللي درتو نهار العيد، انايا كنت ديتو في اللون الابيض، ولهنايا كنت صبتو في ال rose وفي ال bleu، راني صورته لكم. le prix تاعو صبتو ب750. اللي راهم مهتمين راح نخلي لكم الانستغرام ولا la page فيسبوك عفوا تاع مول الحانوت، تواصلوا معاه وراه يدير لكم la livraison. انا نحب ن partager مع حبيباتي كل حاجة بالتفصيل، وراح ن partager معكم بزاف les bons plans، وما عليكم غير تبعوا فيديوهاتي. surtout هاد الايامات راهو grave ال solde لهنا في المديه. البارح برك صورت لكم واحد la vidéo، بصح نخليها لكم الفيديو الجاي، يعني تاع حوايج وصبابط وثان تاع les pyjamas، خليها لكم السمانه الجاية. يعني نولي في السمانه ندير لكم زوج روتينات حتى ثلاثة ون partager لكم معاهم فيديو تاع الجهاز، هكذا باش نوعوا شوية وما نصمتوش، باش نجيب بكم كاع الصيف باش هكذا ن partager معكم بزاف فيديوهات. شوفوا لي لهنايا، يعني عنده بزاف les couvre-lits، عنده الفراش، عنده les rideaux عفوا، عنده les cache-rideaux. وشوفوا لي هذاك ال blanc اللي بالقلوبه كيما اللي كنت درتو في الفالنتاين. وهذا مكان حبيباتي، عنده الفراش، عنده الزرابي، عنده les tapis، عنده كلش الله يبارك، عنده les couettes. انا بارطاجيت معكم هكذا شغل حاجة خفيفة برك، واللي تعجبها كاش حاجة ولا شافتها لهنايا وحبت تعرف زعما وشنوها وكذا، دير عليها capture d'écran وتبعثها لمول la page، هو يقول لها السعر نتاعها واش هي، ويزيد يبعث لها بزاف les photos. لهنايا كنت بارطاجيت معكم les sorties de bain، وفي les vidéos الجايين راح نبارطاجي معكم ال sortie de bain اللي انا كنت شريته، grave هايل وجاي standard وبزاف هايل، يعني نلبسو انا ويلبسو ثاني الزوج نتاعي، جاي على شغل يلبسوه الجنسين. وشوفوا لي هادو ثان les parures de draps راهم promotion، هذه كيما راكم تشوفوا فيها ب200. انا الخطرة اللي فاتت برك هذاك ال housse تاع ال matelas شريته ب200. des fois هكذا نحسها تتحشالي. المهم دوكا دالتكم نتوما اللي تشرو، نتوما اللي تبروفيتيو هاد les occasions. المهم شوفوا لي هادو كامل راهم ب200، يعني خيري واختاري. ولهنايا ثان هاد les serviettes بزاف هايلين، هاي ليكم la page نتاعو افريشه الزوالي، راهو en face لل CEM تاع هواري المتوسطة هواري. شوفوا voilà راني صورت لكم اللي هنايا في المديه كيما بازار حمزة، كملوا مع الطلعة. ما قدرتش نوري لكم هذيك الطلعة parce que كانوا نساء وكان الغاشي. l'essentiel راكم غير تطلعوا شوية برك تصيبوا هذا المحل نتاعو، وراهو ثان كاتب كيما راكم تقراو. عفوا البنات، راهو داير promotion ب2 ملايين مليون، تدي couvre-lit، تدي tapis، تدي كل حاجة، les couvertures، كل حاجة راهي متوفرة عنده. ولا هنايا هذا المحل راهو لداخل في بازار حمزة. malheureusement كنت مصوراته عندي مده، بصح ال page نتاع مول الحانوت ما حكمتهاش malheureusement. المهم انا كنت صورت لكم حاجة كيما راكم تشوفوا. وبالنسبة اللي حبوا يعرفوا الاسعار يقدروا يروحوا للمحلات هذو، الا راكم لهنا في البرواقيه، مديه، بليده، يعني الا راكم في les environs تقدروا تجوا، ولا ما تقدروا ما تجوش، ولا ما تقدروش تجوا تلفت لي. المهم ابعثوا لهم في la page نتاعهم. لهنا راني بارطاجيت معاكم هاد la page تاع الفراش، صوروا له واش راكم حابين، ديروا capture d'écran وابعثوا له، وراه ان شاء الله يقول لكم le prix ويبعث لكم ثان les modèles، الالوان، اي حاجة حبيتوها. ونفوتوا لهذا المحل حبيباتي بعد ما كملنا الفراش والخمله، نفوتوا لهذا المحل تاع location. شوفوا يكري les robes blanches، يكري ثان هاد les robes soirée. شوفوا الله يبارك السلعة اللي عنده. même هذا راهو جاي en face لل CEM تاع هواري، راهو لاصق في المحل هذاك تاع الفراش. شوفوا لي الله يبارك السلعة اللي عنده هاد les robes. انا وحده من الناس ما نحبش la robe blanche تكون معريه بزاف، وتكون هكذا الظهر تاعها مفتوح، وتكون بلا كمام. يا لو كان يكونوا هكذا كمام جايين مشبكين وفيهم شوية هكا تاع قاش تاع مار، فهمتوني؟ ولا كيما هذا جاي طايحة عليها هذا ال voile. انا ما نحبش تجي هكذا شغل simple تغطي لك برك الصدر وتجي عريانه هكا كامل من الفوق، لا لا، شغل انا نحب حاجة هكذا في نهار العرس تكون مستورة. المهم حبيباتي كيما شفتوا عنده les robes soirée هذو تاع الكرا. شوفوا الله يبارك، انا juste دخلت المحل عند بالي يبيع هاد les robes soirée ويكري les robes blanches، حتى وين قلت له هذه شحال، واحد la robe كانت عجبتني راهو قال لي 550، قلت او هذه راهي رخيصة. حتى قال لي location، انا علاه يعني حرت بين location وال vente، parce que علاه البنات السلعة اللي عنده الله يبارك كاملة نقية، ما تبان قديمة، ما تبان ملبوسه، ما تبان وسخة، ما تبان حتى حاجة، ما فيهاش حتى ديك الريحة حاشاكم تاع العرق ولا. المهم هكذاك شت السلعة، يعني كي قال لي تاع الكرا وكامل يعني ملبوسين ومكريين، ولا غير تشوكيت tellement الله يبارك مستحفظ على السلعة نتاعو ومنقيها وواقف عليها. هذه هي حبيباتي. شوفوا لي الله يبارك هاد les robes. Même عنده page هكذا في تيك توك، ان شاء الله دوك نحط لكم ال capture نتاعها. شوفوا لي هاد la robe ال beige اللي جاية في جهة الحيط اللي فوق من la robe blanche هذيك اللي كانت عجبتني. المهم هاي ليكم الاسم تاع الحانوت زاهيه. شوفوا لي بازار زاهيه location، voilà كيما بازار زبيري en face le CEM هواري هواري. الفيسبوك، التيك توك، الانستغرام، numéro التليفون كامل راهم هنايا. ديروا برك هذا الاسم، ابحثوا عليه وراح تصيبوا حبيباتي واش راكم حابين تصيبوا الفيديوهات. هاد les robes portées، هاد la robe كيما لي لبستها سالومي في العرس نتاعها هذيك البيضة. وهام ليكم هاد les robes royales، شوفوا لي الله يبارك شحال معمرين. انا ما نحبش يعني هاد الالوان، نحب برك تكون في ال blanc. وهذه هي، شوفوا لي même هذه كانت لبستها سالومي في العرس نتاعها. والله يبارك على السلعة اللي عندهم. البنات انا ن partager معاكم les bons plans وما نبخلش عليكم، وان شاء الله من اليوم حتى وين يخلص الصيف وانا ن partager معاكم جهاز العروسة، les robes تاع التصديره، les promotions، ال soldes، اي حاجة تخص العرايس والبنات والمتزوجات وكامل رايحة ن partager ها معكم في هذه القناة. المهم تسمى الى ما راكيش abonnée معنا في القناة خلي اشتراك وفعلي الجرس هكذا باش يوصلوا كامل les notifications تاع les vidéos الجايين. وشوفوا لي البنات عندهم même les accessoires، الورود، السيكان، كل حاجة عندهم. لهنايا كنت partagé ت معكم la page نتاعو ولا ال compte تيك توك، راهو عنده كل حاجة portée، كامل les robes اللي شفتهم في المحل راهم portées. وجيتكم لهنايا لهذا المحل اللي جاي في بازار حمزة، juste مع الدخلة تمشي شوية برك القدام وين كاين الحانوت تاع المان. voilà المحل هذاك تاع المان راهو en face ليه. Malheureusement ما كنتش شديت la page نتاعو، sinon هذاك المحل راهو بزاف معروف. Juste تدخلوا تصيبوا هذو مفرشين كامل اعلى الطوابل من برا. بالنسبة للعرايس اللي راهم يجهزوا العيد الكبير راهو على الابواب، العراس، كل حاجة وتخصك وحده من هذو تعمري بيها رجيلاتك هذوك الشابين. وان شاء الله راح ن partager معكم في هذا الصيف بزاف وصفات تهتموا بهم ولا تهتموا بصحتكم وبجسمكم بهم. لهنا يا البنات نكون وصلنا لنهاية la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. و bien sûr اذا عجبتكم ما تبخلوش عليا بال j'aime، ال abonner وال commentaire. ولا هنا ما بقى لي غير نقول لكم نحبكم وتهلاو في روحتكم. وكانت معكم جهينة من مطبخ وروتينات جهينة. ما تنساوليش ال j'aime، l'abonner وال commentaire، وسلام. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير.